السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا عدد خلقك وزنة عرشك ومداد كلماتك. معايا هنا كوبايتين دقيق وكيس بيكنج باودر وورقة فانيليا، ومعايا هنا كوباية سكر ونص كوباية زيت، ومعايا معلقتين خل، ومعايا هنا بقى اليوسف مقشراه ومحضراه. هعمل بقى صينية كيكة باليوسفي بطريقة سهلة وبسيطة جدا. هقشر بس كده كام واحدة عشان نعرف الطريقة مع بعض. الطريقة ديت هقسمها نصين، ولازم نطلع البذر بتاعها. انا بعد ما قسمته طبعا طلعت البذر بتاعه عشان ما يمررش الكيكة. هنا بقى كنت قشرته وقطعته وطلعت البذر بتاعه. هبتدي بقى اعمل منه عصير واصفيه. جبت بقى هنا كوز الخلاط، هحط بقى اليوسفي، واحط معاه كمان كوباية سكر، واحط معاه نص كوباية مية بس عشان الخلاط ما يقفش مني. بعد كده بقى هصفيه كويس. معايا هنا بقى بولة حطيت فيها الزيت، وحطيت الخل، احط كمان البيكنج باودر كيس كامل، واحط كمان كيس الفانيليا. هحط بقى عصير اليوسفي بالتدريج برضو عشان لو ما احتجتش الباقي ما احطوش. هقلبهم كويس مع بعض، واحط برضو الدقيق بالتدريج. انا هنا نخلة الدقيق مرتين. لو احتاج التاني عصير هحطله.
جبت بقى صينية وحطيت فيها معلقة سمنة ومسحتها بيها، هرشها كمان بشوية دقيق، هنفضها بيها برضو. هحط لها كمان شوية سكر، ارص بقى اليوسف بالطريقة ديت. واجيب بقى خليط الكيك واحطها برضو بالطريقة دي. هنا بقى انا مولعة الفرن بقاله يعني معدي التلت ساعة، وخدت مني قيمة ساعة كده في الفرن. هنا بقى الكيك خرجته من الفرن بعد ما سيبته ساعة كاملة في الفرن، وطلع ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. طريقة سهلة وبسيطة بدون بيض ولا لبن ولا مية مغلية ولا اي حاجة. كيكة اليوسف جميلة جدا، تحفة بجد. هنا ما ينساش الاشتراك عندي في القناة وتفعيل الجرس على الكل فضلا وليس امرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك وزنة عرشك ومداد كلماتك. صلوا على الحبيب قلبكم يطيب.